أزول فلاكم تيكلت النظام، مرحبا يسكن تاع la vidéo بوساقي. مرحبا بكم البنات الى الفيديو تاع اليوم. دي la vidéo يا كذا لما كتواليم toujours وهكين رمضان انتي ياكل les recettes نقلب اللوز، انتي les recettes ال flan لما نفاد la recette إغيولمن. اذا قلت لكم في هذه الايام المباركة ان شاء الله رانا نسيو كامل الوصفات تاع قلب اللوز، وصفات تاع ال flan، حتى نلقاو الوصفة اللي توالمنا للشهر الفضيل ان شاء الله. اذا ساقي ما كتوالي مثيه bien بلا شك عقل مستيد ذا شوث واقي قلب اللوز. كنت ديني غير الساقي غافي حذاين بوا كنت ديو la recette قد ما شكرغا كنت تزيد دروس. قلت لكم يا البنات اليوم جبت لكم واحد الوصفة نتاع قلب اللوز قد ما شكرت لها لكم قليل، وصفه ناجحة 100% ولا 1,000,000%. Vraiment la pâte سميس يريوسي مليح مليح مقلب ورزور ورزور ورقيق ورزيت مليح. الشربات سوا سوا كان خسارة خسارة يفقد سوا سوا كان مثلا وليم وليم فهمتي سوا يفقد سوا سوا ذي كلش. Vraiment la recette réussie très très bien. D'ailleurs تاكي كان يساخدم كيني ذي رمضان. قلت لكم وصفة ناجحة 100%، ما هو رقيق ما هو خشين. شوفوا الحشو كيفاش خرج parce que درت له الحشو. شوفوا نكاكوي كنت انا نشتا اقسم بالله بنة لا تقاوم. انا كليت زوج كاريات vraiment بنة لا تقاوم. تفعمت كان مليح مليح la vidéo توالي les étapes توالي مثل مثل تخممت ان شاء الله تريوسي مثل دياس. قلت لكم تبعوا برك la vidéo حتى الاخير ورايحين تشوفوا كيفاش درت هذا القلب اللوز الاكثر من رائع. Vraiment vraiment وصفه رائعة. وزراكم كيف كنت تزيد وصفه راكم زعما كنت دينا c'est la première fois ايدي فراكاكي خدمة في plusieurs fois كاكي قلب اللوز mais la recette ديك تاكي تفريد très très bien. C'est les mesures exactes. اش نحواجي la recette تاعي؟ نحواج 500 غرام بورناكي ازورين الى قضية لي ذا زورين. ماذا بكم داوم ثوينا الميزان خاطر نكس عن الفنه. نسعى 500 غرام سكر نص لتر بومان وكي ذا زواره. نعاود لكم المقادير. اذا عندي نصف لتر نتاع الماء هذا للشربات وكي اماناكي وكنخ مغيسن الشربات. عندي 500 غرام نتاع السميد يكون خشين هذاك نتاع الميزان هو اللي بنين، وعندي 500 غرام نتاع السكر. والسنيوه نتاعي هي 24 على 24. La dimension سنيوينو 24 sur 24. اذا راح نطيب الشربات نتاعي. قلت لكم عندي 500 غرام نتاع السكر، راح نقص كأس من هذاك السكر، راح من هذوك 500 غرام راح نقص هذا الكاس باش نطيب به الشربات. اذا عندي كاس نتاع السكر مع هذاك نصف لتر نتاع الماء. نغديه les 500 غرام نين سكر اتنقص سكسنت الكاس سكر ايوا كنا نسبغيس الشربات. خدمة الكاس هي الكاس هنا يتساوي 220 مليلتر. تشرخ في سكر c'est les 500 راني غاس نفس لتر ني بوامان اسرنو نفس نتقارص اثنارغ اذ ركبن مي كفذا اي ركم اسحسبغ 10 دقائق اسخسي. قلت لكم اذا من الغليه الاولى نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه ونضيفو ملعقة ولا زوج نتاع المزهر. مي كركميه شربتني اسحسبغ 10 دقائق اسخسي اسرنو تيشغلت ناصناث بوامان نزهر. اما السكر المتبقي راح نرحيه بهذا الروبو باش نتحصل على بودرة. اذا نعاود عندي 500 غرام نتاع السكر، 200 غرام à peu près درت بهم الشربات. اما 300 غرام المتبقيين راح نرحيهم بهذا الروبو باش نتحصل على بودرة. كنت تعاود غير هي في السكر وكنو تغلطم ثارا نيغ نسعى 500 غرام من السكر، خدمة à peu près 200 غرام سبغيس الشربات، الكاس نيت نقص غاكن à peu près 200 غرام سبغيس الشربات، les 300 غرام ني يدي كران اثنزضغ ذك روبو ياكي الما يوغال د la poudre. اي غرا تزضغ ايوا كان ما تخدم غيورن اذي سهيل ايوا كان اذي يفسي. اما الان راح نبدا في الخدمة نتاع القلب اللوز. اذا عندي les 500 غرام نتاع السميد اللي يكون خشين، نغديه سمارة les 500 غرام ني pour ال récipient ينا ني غاس les 300 غرام ني سكر يخدم la poudre. ضفت معاهم 300 غرام نتاع هذاك السكر اللي رحيتو. راح تقولوا لي اذا نقدر ندير السكر glace. انا نقول لكم لا لا، ديني مثما الا نزمر نخدم السكر glace كنتيني غالا، parce que السكر glace ماشي سكر، ماشي ال vrai sucre. مو شفتي دي فغارة قلب لوز كنت يلها. ايه ناخد 500 غرام بورن سكر ني اثن نخلط مليح وكل شوية الزيت، الكاس ني الزيت même pas نفصيص ديال الزيت وكذ السمن. من ساعة مثلا سمن خدمت la margarine. قلت لكم اذا عندي 500 غرام نتاع سميد، هذاك السكر اللي رحيناه مع شوية ليدام، même pas نصف كاس تاع ليدام ما بين الزيت والمارغرين ولا بين الزيت والسمن. راح نبسسهم كامل كيما راكم تشوفوا، نسكشمك اللي مني داخل بورنينا غوكانت تسومث الملح، خممت شوية الملح. البنات ما تنسوش الملح باش ما يخرج لكمش صامت. ومن بعد كي ندخلو كامل هذاك الليدام نضيفو له، عندي كاس تاع الماء، ما بين الماء والماء زهر، عندي كاس ما بين الماء والماء زهر، راح نرش به شوية هذا السميد. ما ديرولوش كمية كبيرة نتاع الماء. نغد نسعي الكاس بوامان خدمة، رشه ثكا شوط juste اما كنا تعرض ما كان سكسو، تعرض ما كان هكا سيضوض نكنت تجمعمت ذوك sachet ياكي تغلقمت فلاس هذه قيمة à peu près 4 heures، 4 سوايع à peu près. قلت لكم هذاك الكاس تاع الماء ما استعملتوش كامل، استعملت النصف برك، ومن بعد النصف الاخر راح نحتفظ به. ومن بعد اذا راح نجمع هذا راح نغطيه ب sachet، نغلق عليه مليح ونحطو يرتاح 4 سوايع à peu près، 4 سوايع ولا تقدروا تبيتوه. بصح هنا هذاك السكر راح يذوب بالخف، parce que كيما شفتو رحيناه. نيغ تزمر تجم 4 سوايع نا اكثر، mais 4 سوايع c'est suffisant، parce que داين السكر ني هذه فسي بالخفة، خاطر ثوالام ما كن ثوالام نزضيف. اذا mais عندنا 4 سوايع عني ادنوال نكمل la recette نا. اذا بعد مرور 4 سوايع كما قلت لكم، راح نكملو الوصفة نتاعنا. نضيه ما عندنا 4 سوايع الناس نتوالم ثم كيفسي سكرني يوالي يبدا يتميل ساق خاطر يفسي سكرني كما راكم تشوفوا. بعد مرور 4 سوايع، شوفوا كيفاش هذاك السكر ذاب. راح نكمل هذاك الماء اللي خليناه في الاول. اسرنو امان ني دجي غاكن تزوارة وكانت تسرنو مطاطاس شوية شوية كان ما الا ثوالا يلها وسرنو مثارة. اذا قلت لكم راح نكمل هذاك الماء اللي خليناه مع الماء والمزهر حتى نتشكل معانا هذا الكتلة. كي ديروا هذيك الحركة، يعني راح ديروا هذه الكره ما راحش تتشقق. هنا خلاص تحبسوا ما تزيدوش الماء. ني سرنوم ثمن ني دجام ذاك ني تزواره الا ما فغا كنت تبالوتينا وشقاره مي ثوالا فغد تبالوتينا وشقاره شغل تطفي مانيس ذاينة تحبسمت وسرنوم ثرا امان. اذا هنا عندي شوية مكسرات ريحتهم ذاك ساعة شوية نلوزاكي زضاغ اسرنو شوية c'est la pâte ني نخدم كان شوية من الكاكاو. راح نضيف له شوية نتاع هذاك العجين شوية نتاع الكاكاو اختياري، وراح نحشي به هذاك القلب اللوز. اذا العجينة نتاعي قسمتها على زوج. هنا راني نحضر في الحشو نتاعي. نيط la pâte ني خدمة diviser تفسين ذاك préparer la farce ناس خدمة دي تلماس. La dimension سنيوايا قلنا كنت 24 sur 24. نخدم النفصة مزوارو la pâte نرنو la farce ني ذوا ميكا نرنو النفص النظام. قلت لكم سنيوة 24 على 24، النصف الأول نتاع العجين ثم الحشو ثم النصف الثاني نتاع العجين. ما تضغطوش مليح عليه، غير مشيوه غير بالعقل برك. ناض ما تخدم في قلب اللوزة ستكاي مثلا مليح سيفاس كنت مش دي فغ ولاش راح يخرج لكم كسرة. Voilà. ومن بعد نطراسيو هكذا خطوط، نرسمو مربعات فوق برك، نشبحوهم هكذا بالمكسرات اللي عندكم. هنا عندي شوية نتاع اللوز وعندي شوية نتاع كاوكاو، شبحت بيهم من الفوق. Bon شبحت بيهم قلب اللوز. Voilà. الفرن نتاعكم يكون سخون مسبقا، تكونوا سخنتوه مسبقا على 200 درجه. تدخلوه يطيب حتى يحمر من تحت، ومن بعد تشعلوا له من الفوق. ناخذ ال four هذه اللي يشعل à l'avance، تسحمو مثلا 200 degrés، هذه اللي يشعل à peu près 20 minutes à l'avance. ميكبا مليح سواده تشعل مثلا يزويغ سفلى juste ثي تسوفمت نتا يرغى استسميرمت الشربات ني هذه اللي ذا صماط. كي تخرجوه من الفرن هو هكذا هو سخون، تشربوه بهذيك الشربات تكون باردة مليح. Voilà. مثحار مثلا اتشمت انف مثاس هذه قيم à peu près سي صباحان ما تمديت ناغ سي قيض على ما الصباح وميك اثي ديك زممت. اذا انا طيبته في الليل وحتى الصباح باش راني نقطع فيه. نا كنت نكيني صباط دقيض المي الصباح الا في ديك زما ما كتواليمت déjà توالمت الكواينه. الكواينه دي تبان كاين العشي دقيض ثوالا. وزميرا صفر غما الصباح الا نعاسي لا قد والغ ما يفغيد يلها sinon خدم غير la vidéo. Eh ben كنتي ديني يفغد très très bien ما كتواليمت. تمنية غادي تسيمت تريوسيمت ان شاء الله. قلت لكم اذا وصفه نعاود نقول ونعاود وصفه ناجحة 100%. نتمنى تجربوها وترجعوا لي الخبر. سوا كقد نلحق على la fin la vidéo. نتمنى غادي لي تعجبكم، نتمنى تعجبكم تخدم مثل like abonner مثل la chaîne. اكون تفكرتي عاد دي les vidéos نظن ان شاء الله. سلام.